تقدم رجل لخطبة فتاة معجب بها كثيرا، ومع مرور الوقت شعر بحب كبير بداخله نحوها، ولكن كانت هناك عقبة وحيدة في طريق سعادة خطيبته، وهي أمه العجوز، حيث كانت خطيبته تكره أمه كثيرا وتعاملها معاملة سيئة للغاية. حاول الرجل كثيرا الإصلاح بينهما، ولكنه فشل تماما، ومنعه قلبه وحبه لخطيبته أن ينفصل عنها. هددها بضعة مرات بالانفصال، فحاولت الفتاة أن تتمسك به ووعدته أن تحسن معاملة والدته بعد ذلك وأن لا تسيء إليها مرة أخرى. فوافق الرجل على هذا الشرط للاستمرار مع خطيبته التي يحبها. مرت الأيام وجاء يوم العرس، وبينما كان الرجل يجلس جوار عروسته همست العروس في أذنه قائلة: عليك بإنزال أمك من على المنصة، لأنها لا تعجبني ولا أحبها، وأنها تقصد بذلك إغضابها وإحزانها في ليلة عرسها. وافق الرجل على كلام عروسته، وقام متوجها إلى أمه على المنصة، وأمسك بالميكروفون قائلا: أنا أعرض أمي للبيع، من يشتري أمي؟ ذهل جميع الحاضرون من كلامه وتصرفه، فكرر الرجل 3 مرات: من يشتري أمي؟ من يشتري أمي؟ من يشتري أمي؟ ولا أحد يجيب. خيم الصمت والدهشة على وجوه الجميع، وبكت الأم حزنا وخجلا من تصرف ابنها. وفجأة أخرج الرجل خاتم زفافه ورماه في وجه عروسته، وقال: أنا أشتري أمي. والتفت إلى عروسته معلنا عن طلاقه لها، وقال: أمي غالية، لا أحد يستطيع شراؤها أو دفع ثمنها، ولكن أنا أشتري أمي وأبيعك. وأخذ أمه وغادر القاعة. وبعد انتشار هذه القصة في منطقة الرجل بالكامل، جاءه رجل صالح وقال له: لن أجد أفضل منك أبدا لابنتي، وأريدك أن تتزوجها. ذهب الشاب ليقابل ابنة الرجل، فوجدها جميلة جدا وعلى خلق ودين، فتزوجها دون أي تكاليف مالية. وكانت دائما تحسن لأمه وتحبها وتعاملها كأمها تماما، فقد عوضه الله عز وجل جزاء إحسانه إلى أمه خيرا وأفضل مما يتمنى. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.